بونجور لو جور ولا بونسوار لو سوار على حسب الناس اللي غتفرجوا في هذا الفيديو. هذه مريم غنديروا اليوم نتبعوا السلسله تاع عين الشمس. غنديروا اليوم واحد لا بوزيسيون اللي سميتها لا بلونش ولا البلانشا. ما تجيبوش الحديدات ديالكم معكم بس با غاف غنديروها البلانشا مسكين بلا ماشي نحدو Si vous êtes prêts, je suis prêt. On y va. Alors, d'abord, je vais dire, je vais la planche, je vais dire sur 4. So, imaginez qu'on va être sur 4 hectares. Inch'Allah, je vais faire une vidéo de la position du chat et la vache. Une fois on est sur 4, on prend soin des poignets. أي position غديروا فيها ذاتكم الفوقانية ديالها غتستعملوها. فاش غتحطوا يديكم la première des choses حلوا صباعكم. بزاف ديال الناس ما كيبقاو سادين صباعهم، مي افري دير استعملوا لي موسكل ديال هنا اللي ما بين لو بوس والاندكس، تما فين غنحطوا لو بوا ديالنا، عليها حلوا صباعكم. صافي لا بروميير شوز. اي بوزيسيون غديروها داون دوغ ولا اي بوزيسيون غديروها اللي غتحطوا فيها يديكم لو بوا ديالكم، فو ميو اوفرير لي مان وتستعملوا هاد لي موسكل بلاص ما تستعملوا الصبعان. هادي اول حاجه. ثاني حاجه، فاش غنحطوا يدينا نحاولوا نحطوا لي بوانيي ديالنا يكونوا مسرحين مع لي زيبول ديالنا. علاش؟ مع الكتاب ديالنا، باش ما نوعتوش لي بوانيي. لي بوانيي هما كلشي، ما تقدري تكتبي، غتقدر تكتب، تقدر تكون في اللابتوب ولا في التليفون، يعني خصنا فريمون ما نوعتوش اي طرف ديال ذاتنا. فغادي وفغادي هادي هي ليدي ديال هاد الفيديو. الوغ لكن على 4 هكذا، اون فوا اوني سور 4 كيش غندير؟ حليت صباعي بروبرمون. شنو غادي ندير؟ غادي نهز رجليا اللور هكذا، جو في ميتر مي بيي اون هو، غنخلي راسي لتحت و جو بروندر اون بون ريسبيراسيون. ولكن حاولوا تشوفوا شي غيطرى الكتافين، غنحاول نخلي ان اسباس ما بين ودني وكتفي. الوغ ريغاردي سكو جو فو دير. اون فوا كندخل النفس، كندخل الكرش، كنهز الكتاف ديالي، جو بو تيري لي بيي اوتون كو جو بو et je peux rester comme ça pendant 10 secondes, 1 minute على حسب شحال تقدروا عليها. هذه لي بينيفيت ديالها سون انكرويابل. كتحيد الكرش، اللي بغى يحيد الكرش كتخدم على المفاصل كاملين. بغا ندير كتخدم على لي زيبول ديالنا، الظهر ديالنا، القدام، كتخدم على لي موسكل ديال سورتو الظهر، كتخدم على لي موسكل ديال لي رجلين ديالنا. و لا بوزيسيون ديال ظهرنا مالوغوزمون ولينا كنا دايرينها نوري غير شي قروضه. لا بون شوز انها كتخدم على ظهرنا يتقاد، ظهرنا يرجع له شويه. لا بوزيسيون ديال ظهرنا والسلسول تري امبورطون على السلسول. لون دي شوز ا فير فهاد لا بوزيسيون عافاكم هي ان راسكم يبقى لتحت. سي فري غتشوفوا لا فيديو، مي اون فوا فوزالي غتولفوا بقاو حاولوا ديروا يديكم هكذا، رجليكم رجعوهم اللور، هزوا تنفسوا، دخلوا الكرش، بعدوا ودنيكم على كتافكم، والسلسول خدام الراس. سي اون اكستونسيون تاع السلسول، يعني ما ديرش هكا وما ديرش هكا، حاولوا تبقاو هكا. لي شوز ا ايفيتي فهاد لا بوزيسيون سي سي بوسيبل. لي شوز اللي ما نحاولوا ما نديروهاش كما قلنا، صباعنا باردون صباعنا يكونوا محلولين. هادو لا شوز اللي الناس يقدروا يديروها باغ ايغور هي انهم يديهم يتهبطوا هكذا. هذه غنقتلوا فيها لي موسكل. عافاكو هادو يبقاو مسرحين، ما نهبطوش ما نهبطوش لي كود ديالنا، هادو يبقاو مسرحين. هذه لا بروميير. الثانيه هي ان يا اما غنطلعوا مثلا هنايا بزاف، نحاولوا نبقاو مسرحين، يعني بارفوا بزاف الناس كيديروها ابار لا سي فو فولي فير اون اوتر بوزيسيون. هذه ولا بدا بزاف الناس يقدروا يديروا هكذا، هذه سي فيزابل، ولكن اللهم نديروا هكذا باش السلسول يكون مقاد. الرجلين سي سا في تري مال في الاول، سي سا في تري مال ما كاين مشكل، حطوا صباع رجلاتكم هكا، حطوا لي كود ديالكم هكا، تقدروا تهزوا رجليكم هكا،
الفكره ديالها باقا كتخدم على لي موسل تاع الفوق، ما خدمتيش على لي موسل تاع تحت في الاول، مي باقا كتخدم على لي موسل تاع الفوق. يعني ديروه هكذا وهبطوا رجليكم اللي بغيتو، ولكن لا ديستانس ما بين هنا وهنا عافاكم. تقدروا تهزوا رجليكم هكا الا بغيتو. مازال كديروا ان اكزرسيس راه احسن من والو. اللهم نعمش العمى. الا كانت هذه صعيبه عليكم حتى هي ما كاين مشكل، نديرو اوتر فارياسيون. ها بشويه بشويه داتنا غتعلم. نحطوا لي كود ديالنا كي غنديروا ليها، غنديروا هكذا غنديروا هكذا، غنحطوا لي كود ديالنا هكذا لا ميم شوز، رجليا هكذا حتى الا كانت هذه صعيبه بزاف حتى هي نحطوا لي جونو او سي فاسيل كو سا. وبشويه بشويه مع الوقت غادي نهزو رجلياتنا هكذا. وحنا ونقدروا فاسيلمون من هاد لا بوزيسيون باش نديرو لا بوزيسيون ديال ان اونفون. الله اي فوالا. نتمنى ان هذه غتعاونكم. حنا غادي بشويه بشويه بشويه. الا عندكم شي سؤال ولا عندكم شي اقتراح قولوها ليا وانا غنحاول نجاوبكم. باسي اون تري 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 بون جورني. ناماستي.